ام البنين تقول شو تقول حبيبي؟ بالك يمي ماجور والله ما قصرت. ان شاء الله مقضية حاجتك بأم البنين يا الله. عوف لي موبايلك، عوف لي موبايلك، ايدك تبكي، عوف موبايلك حبيبي، اي نزل دمعتك على ام البنين. تقول ربيت سود اربعة وغذيتهم لبني، ربيت سود أربعة وغذيتهم لبني لبني، وقشعت بيت الفرح بيت الحزن. لو طفينا الضوء فدوى روح لك. تقول وقشعت بيت الفرح بيت الحزن، أنا يا ابني لابني ويوم الضعنهم حدا وصيت أنا لابني. يقولون لما انطلع ضعن الحسين، عينك علي فدوة، لما انطلع ضعن الحسين حملت النوق ورادوا يمشون، اجوا ولد ام البنين يسلمون على ام البنين، يقولوا لها في مال لا يمه. يقول جعفر وعون وعبد الله قالت لهم يمه مبرين الذمه، الله وياكم روحوا دير بالكم على الحسين. اجى العباس يسلم عليها، قال لها يمه ارد اروح انا الكربله وانت كل زين وانا ادري كل زين ما ارجع بعد. ايش قد عندنا شباب ودعوا امهم وراحوا وما رجعوا. قالت له تعال يمه تعال، تعال ابو فاضل. يقول اخذته على صفحه، قالت له ابو فاضل عباس يمه تريدني اقول لك في مال لا اودعك؟ قال هي والله يمه. قالت لك كون هنا تدق صدرك وتقول ادير بالي على زينب، كون هنا تدق صدرك وتقول ادير بالي على زينب، احطها بعيون زينب. تقول يوم الضعنهم حدا وحديتنا لبناي، عباس ويا اخوته من قطعه والبيد البيد، ما وعضاي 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 كلها اصبحت من سافروا بيديه. أنا تمنيت يحفر قبر عباس البيد، الله الله، تمنيت يحفر قبر عباس البيد، ولو نزله جثته ويشرج علي لبني. هنا زينب عتها حكايتين تريد تحكين، شو تقول زينب لما راح الحسين وراح ابو فاضل؟ رجعت وتلقتهم ام البنين بيت الدعاء هذا، ايش قالت؟ قالت.